السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تعلم مع مريم. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لا برودكسيون écrite اللي كاينة في الصفحة رقم 129. إذا السؤال الأول: Je décris une image en mettant les phrases en ordre. Donc هذه c'est une image، صورة. خاصني نوصفها، ما غاديش نوصفها من عندي، غادي نوصفها باستعمال هاد الجمل اللي كاينين هنا. هاد الجمل اللي مالهم ils sont en désordre، يعني غير مرتبين، وانا شنو خاصني ندير؟ خاصني نحطهم بالترتيب en ordre. متفقين؟ دونك هذا شنو كيبان لنا هنا؟ c'est un magicien، ساحر تيدير، متفقين؟ العاب السحر ديالو. وهنايا c'est un lapin، ارنب. هذا c'est un autre lapin، ارنب. هادو ce sont des papillons، فراشات، متفقين؟ سي كلير. هذا سي سون شابو، يعني الطربوش ديالو، متفقين؟ دونك il sort des lapins de son grand chapeau. il sort هي كيخرج des lapins يعني أرانب de son grand chapeau يعني من قبعته الكبيرة. Le public applaudit. Le public applaudit يعني البوبليك هما المشاهدين، الناس اللي كيتفرجوا فيه، الحاضرين. applaudit يعني كيصفقوا. Le magicien fait des tours de magie. الساحر شنو كيدير؟ il fait كيدير des tours de magie يعني كيدير ألعاب سحرية، متفقين؟ ألعاب سحرية. إذا في نظركم باش غادي نبداو؟ غنبداو بالثالثة. إذا لو ماجيسيان كيدير دي تور دو ماجي. ابخي شنو كيدير؟ il sort دي لابان، كيخرج أرانب من القبعة ديالو. من وراها شنو كيديروا المتفرجين اللي كيتفرجوا فيه؟ لو بوبليك ابلود. سي كلير. إذا هذه فراز الأولى، الثانية اي الثالثة. دونك جيكري بلاتي. Donc, le magicien fait يقوم donc des tours de magie. Point. Il sort كيخرج des lapins يعني أرانب de son grand chapeau من قبعته الكبيرة. نقطة. شنو كيدير لو بوبليك؟ لو بوبليك شنو كيدير؟ applaudit. C'est clair? Donc d'abord de l'exercice 2. Je complète les phrases avec en laine يعني بالصوف ولا من الصوف، en bois يعني من الخشب، en fer من الحديد. متفقين؟ دونك لان هي الصوف، بوا هي الخشب، وفير هي الحديد. دونك عندي هاد الجمل كل وحده غادي نلقى فيها واحد المهنه، وكل مهنه تيخدموا بواحد الماده. كاين اللي كيخدم بالخشب، كاين اللي كيخدم بالحديد، كاين اللي كيخدم بالصوف. متفقين؟ دونك لو مينويزيي fabrique des objets. دونك لو مينويزيي هو اللي كيصاوب لنا الاثاث ديال المنزل، بما فيهم الماريوات، الناموسيات، داكشي. متفقين؟ اذا باش غادي يخدم في نظركم؟ بالخشب. اذا في دي زوبجي، كيصاوب دي زوبجي مناش ان بوا.
متفقين؟ La deuxième phrase, la tapissière. Donc la tapissière هي السيدة اللي كتصاوب لنا دي تابي زرابي كنسميوها لا tapissière. كري يعني كتصاوب دو بو تابي زرابي رائعة. مناش غادي يكونوا الزرابي؟ حيدنا الخشب، اذا بقات لنا الحديد والصوف. واش الزرابي كيكونوا مصاوبين من الحديد؟ نو، باش مصاوبين من الصوف. اذا ان لان. متفقين؟ واخر وحده لو فيرونيي. دونك جايه من لو فير اللي كيصاوب اللي كيخدم بالحديد، يعني الحداد في كيصاوب دي شيز كراسي. مناش الكراسي دي شيز ان فير يعني من الحديد. متفقين؟ دونك جو باس ليكزارسيس 3. جو مي ان اوردر لي فراز. كذلك هنا طلبوا مني نحط هاد الكلمات اللي عطينا هنا نرتبهم. متفقين؟ باش نصاوب جمله. دونك او كويزينيي يعني في الكوزينه. لو سيرفور اللي هو الناذل اللي كيكون خدام مثلا في ان ريستورون. متفقين؟ كيدي الاطباق، كيجيب الناس الماكله، كياخذ لي كوموند اكسيتيرا، كنسميو لو سيرفور. لا كوموند، شنو هي لا كوموند؟ هي الطلبيه. دون كيعطي. اذا لو سيرفور من كيجي عندك مثلا انت جالس في لو ريستو يقول لك شنو بغيتي اسيدي، غادي تقول لي بغيت مثلا هادي وهادي وهادي. اذا هذيك هي الطلبيه ديالك لا كوموند. شنو غادي يدير لا كوموند من بعد؟ غادي يعطيها لمن لو كويزيني. لو كويزيني ماشي الكوزينه، هي الطباخ. متفقين؟ غادي يعطيها للطباخ باش الطباخ يوجدها، وعاد هو من بعد غيهزها ويجيبها لينا. اذا لو سيرفور شنو كيدير؟ دون كيعطي لا كوموند طلبيه او كويزيني للطباخ. متفقين؟ الجمله الثانيه لي شامبر اللي هما الغرف ا لوتيل يعني في الفندق. لا فام دو شامبر اللي هي المراه اللي مكلفه بلا شامبر. رانج ترتبه. اذا لا فام دو شامبر شنو تدير؟ الغانج كتجمع شنو؟ كتجمع لي شامبر ا لوتيل يعني الغرف في الفندق. دونك لا فام دو شامبر متفقين؟ شنو كدير؟ غانج ترتبه لي شامبر ا لوتيل في الفندق. متفقين؟ دونك ندوزو لاخر تمرين. جو مي ان اوردر لي فراز اي جيكري ليستوار. دونك هنايا عندي جمل كذلك خاصني نحطهم بالترتيب باش نكون واحد القصه. متفقين؟ دونك هنا شنو تيبان لنا بعدا؟ كيبان لنا بلي هاد الطبله تهرست ليها رجل ديالها. اذا الاب تيفكر شنو خاص يدير، خاص يصاوبها، فمشى جاب الادوات اللي غادي خصو وجاب خشبه وجاب هذا دي كلو اللي هما مسامر. متفقين؟ ابخي بدا كيصاوب فيها. دونك هذا ان مارطو يعني المطرقه، بدا كيصاوب فيها ولكن فجاه شنو دار هنا؟ ضرب يدو. شوفوا وجهه كيفاش كيتالم، والدري ديالو واليد ديالو شنو كيدير؟ تيضحك. متفقين؟ تيضحك عليه. دونك هذه هي القصه ديالنا هنايا. دونك شفتوا الاحداث مناش باديه؟ من الاب شاف الطبله مهرسه، من الاب جاب الادوات باش يصاوبها، من الاب ضرب صبعو وولدو بدا كيضحك عليه. سي كلير؟ دونك غنقراو دابا هاد الجمل ونقولوا نشرحوهم باش نعرفوا اين وحده هي الاولى. دونك بابا prend des clous et un marteau. بابا أبي أخذ مسامير ومطرقة.
لا طابل اي كاسي، الطاولة مهرسة. كنقولوا مهرسة، المهم الطبلة مالها تهرسات، مكسورة، تخي بيان، هي مهرسة. il a mal، يتقصح. il crie، كيغوت. tout le monde rit، كلشي تيضحك. il frappe avec le marteau، كيضرب بالمطرقة. rate le clou، شنو دار؟ il a raté le clou. بحال تقولوا مثلا المسمار هنا، وعوض نضرب المسمار ما ضربش المسمار، جي غاتي. متفقين؟ ما جبتهاش في المسمار نيشان، جبتها فين؟ في يدي. دونك غات لو كلو اي سو بليس لو دوا. وشنو دار؟ او قصح، متفقين؟ جرح صبعو. اذا في نظركم اول جمله هي هذه، لا تابل اي كاسي. directement après la table est cassée. Donc papa prend des clous et un marteau. Donc des clous et un marteau. وشنو دار؟ Donc il frappe avec le marteau, rate le clou et se blesse le doigt. من بعد من ضرب صبعو شنو بطرا؟ il a mal، بدا كيغوت. et tout le monde crie، كلشي بدا كيضحك. متفقين؟ directement après. اذا هذه اخر جمله. متفقين؟ دونك هذه الاولى، هذه الثانيه، هذه الثالثه، هذه الرابعه. سي كلير؟ دونك نجيو دابا هنا ونكتبوهم. دونك la table est cassée. متفقين؟ بابا شنو دار؟ prend des clous et un marteau. Point. Il frappe avec le marteau, virgule, rate le clou et se blesse le doigt. متفقين؟ il a mal. Point. Il crie. Point. Tout le monde rit. الجميع، متفقين؟ كل شيء بدا كيضحك. سي كلير؟ دونك سالينا الفيديو ديال اليوم، جيسبر تكون عجباتكم، ونشوفكم في فيديوهات جداد ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم بزاف، بسلام عليكم.